مرة تشوفوا القناة تاعي ساج فام دي زاد. ابونيفو اكتيفي لا كلوش باش يوصلكم توت مي نوتيفيكاسيون اشاك فوا نحط اون فيديو. وبلا ما نطول عليكم نبداو هاد لا فيديو. على واش تهدر كومون ريكونيتر مون جور دوفيلاسيون، كيفاه نعرف اليوم اللي ستادير اليوم التبويض. هذه هي سي لو تيرم. Bon, avant de commencer, nous allons les cycles. On a deux catégories de cycles. On a un cycle régulier, une femme qui a un cycle régulier qui varie entre, c'est-à-dire un cycle de 28 jours, ou on a des cycles irréguliers, soit les cycles irréguliers, soit il peut être un cycle lent, ou là un cycle court. Un cycle lent, أكثر من 30 jours, c'est-à-dire حتى 34 jours, ou un cycle court, moins de 25 jours. يوصل قدر حتى 20 جور ولا 19 جور ولا. هنا عندنا ان كالندريي، ها هو سو كالندريي نيميروتي، ها نيميروتي من ال1 حتى هذا يكوريسبون او موا دو مي، ها من ال1 حتى ل 31 تسمى سي لو موا دو مي اونتيي. هذا انا جو برون لو كا تاع اون فام كوريكتومون ريغلي، اون فام كي ا ان سيكل ريغولير دو 28 جور. Supposons que la femme, elle a eu ses règles le premier 5, le premier du mois de mai. Bon, la période de ces règles, est 6 jours. Et normalement, la moyenne, c'est 6 jours. 1, 2, 3, 4, 5, 6, c'est la période. 7e jour, tu peux avoir sa douche, tu peux te douche normale. عندنا le 8, le 9, le 10, le 11. Alors, on a le 12 et le 13. هادو les 2 jours qui précèdent le 14 parce que le 14 هو le jour de son ovulation puisque حنا 28 jours كنقسموا 28 jours على 2 نلقاو 14 يوم تسمى 14 correspond à l'ovulation de ce cycle la femme هذه. même les 2 jours d'après تسمى une femme اللي تحب une grossesse bien sûr parce que هنايا l'ovule واش حنقول لك انا نقول له هي لوفول اي تعيش 24 heures، تعيش 24 heures اون فوا تخرج من المبيض اي تعيش 24 heures. الوغ لو سبرماتوزويد عنده اون لونغ دو في حتى 5 jours. تسمى اون فام كي ا اوفولي لو 13e jour اي تقدر بو افوار اون غروسيس الا كان صرات اون فيكونداسيون هنايا لو 14 ولا لو 15 ولا لو 16 حتى لو 17 تقدر ستادير ترفد بالحمل. ونهضروا على اون فام اللي ما تحبش تسمع اللي حابه اللي ما تشربش حبوب منع الحمل وحابه تيفيتي اون غروسيس elle doit s'abstenir c'est-à-dire من لا ريلاسيون هذه في هادو لي جور. جو بونس راكم فهمتوني. بون هنا عندنا دركا نعطيكم نجوزو العلامات حدوث التبويض. واش عندنا دي سين يدلوا باللي راكي اوفوليتي. بون عندنا برومييرمون لي غلير، عندنا هذوك الماء اللي يخرج من عنق الرحم يكونوا دي غلير ابوندونت وتكون كيما زلال البيض، تكون كيما لو بلون دوف، تكون تروز ابوندونت، تكون قويه بزاف. هذيك من علامات باللي انت راكي ستادير راكي فوزافي اوفولي. عندنا ثاني التغير في درجة الحرارة. هذه لا ميثود دو تمبيراتور باسكو كاين دي فام اللي يحبوا يرفدوا ما يقدروش يرفدوا يديروا لا ميثود دو تمبيراتور ستادير ماشي يحطوا يديروا لا ميثود دو تمبيراتور باش يعرفوا لور جور دوفولاسيون. ارتفاع درجة الحرارة في لو دوزيام في ستادير في النصف تاع لو سيكل. هنايا دلالة على ان هرمون لا بروجستيرون تما كاينه اون الفاسيون في الهرمون دو لا بروجستيرون. كي دي فوا نلقاو بعض النقاط تاع الدم تخرج من ستاتير تخرج من عنق الرحم بيان سور. هذه لي غود لا دو سون هادو علاه هذه تبين لنا باللي كاينه اتساع في عنق الرحم باش يساعد لدخول الحيوانات المنوية ورحلتها للبويضة. بون عندنا ثاني ان سين نلقاو دي دولور سوا في لو كوتي غوش ولا في لو كوتي دروا. في لو كوتي دروا
هذيك لو كوتي غوش دي فوا تصرا لوفيلاسيون في لو كوتي غوش و دي فوا تصرا في لو كوتي دروات، تسمى هادو سيت اون دولور او با فونتر. بون عندنا كيف نرجعوا لا بروجستيرون. لا بروجستيرون لو تو دو بروجستيرون في لو 20 20 ولا 21 يوم نورمالمون نلقاو تري زيلفي كي نقيسوه في الدم بيان سور، نلقاو يفاري من 3 حتى ل 10. هذه سي لا موين. او دولا دو 10 يعني صرات اون اوفولاسيون، موان دو 10 يعني كاينه اون بروبابيليتي تاع لوفولاسيون مي جو بونس با يعني تكون اون اوفولاسيون 100%. موان دو 3 اي ما كاش كاينه اون اوفولاسيون. كاينين ثاني دوطخ سين يبينوا لنا باللي المراه لا اوفولي. عندنا الانتفاخ تاع تما شغل كاينه لي سان تاعها يكونوا شويه، تكون عندهم ان سيغتان فوليوم، يكونوا شويه الانتفاخ في الثدي تاع المراه. هذه من علامات تسمى التبويض. هذه هي نورمالمون. هادو هما لي سين، هادو هما العلامات اللي نقدر نعطيه لكم. كاينه ثاني قبل نكمل، كاينه ثاني الام في الدوره الشهريه. كاينه اللي يقول لك عندي الام في البروميي جور، دوزيام جور تاع لو سيكل تاعي تاع لي غاغ نتاعي. هذيك ثاني سي ان سين تري امبورطون بلي المراه لا اوفولي في لو سيكل بريسيدون تاعها. وماشي معناتها مام كون يعودوا دي دولور يعني اتروس، وما تقولش بلي راني جي اوفولي في هذاك في لو سيكل بريسيدون. يقدر يكون ان بروبليم اونتيريور احنا ما على بالناش به، تسمى لازمو الجينيكولوج يقولها، لازمها الميكوغرافي وتشوف عليها. بون باش نزيدو نقول لكم دوكا كيف نزيدو من الخصوبه. كاينين اللي يشربوا لاسيد فوليك، يشربوا لاسيد فوليك سوا ياكلوه في لي زاليمون. كاين لاسيد فوليك حمض الفوليك، كاين اللي كاين كاين دي زاليمون اللي كيما نقولوا العدس والبقوليات هادو غنيين بهذا حمض الفوليك. ولا كاين دي فام يشربوه باش يزيدوا يرفعوا في لو تو دوفولاسيون تاعهم 3 موا، يشربوه سو فورم دو كومبريمي ويتباع في لي فارماسي. بون ثاني عندك كيفاه باش تزيدي من الخصوبه تاعك، لازمك تحافظي على الوزن تاعك، اللياقه البدنيه، اكل الخضروات الورقيه ثاني، والابتعاد عن التدخين. ماشي كي نقول لكم ابتعاد عن التدخين يعني انت اللي قاعده تدخني، مام الراجل تاعك قاعد يدخن انت راكي قاعده تكيفي معاه كيف هذيك لا فومي، او انت قاعده توصل لك. ماشي دوكا قاعده نقول لكم نتوما تدخنوا، نو لوان دو سا. انا قاعده نقول لك مام وحده سون ماري ولا سون فرير ولا يتكيف قدامها، هذيك لا فومي هي اللي راح تستلفد هذيك الرائحه وتعتبر شغل دخلت. نورمالمون نكونوا بهذه نكون فتكم بشويه، ولا كان وصلت لكم، نتمنى نكون وصلت لكم المعلومه يعني، ولا كان بالقليل. ولا عجبتكم لا فيديو ديروا لي جيم وخليوا لي كيسيون في لي كومونتير بيان سور. ولا بروشين فيديو اي تكون نزيد نقول لكم علاش المراه الوفولي مالغري سا ما يصراش الحمل. كاينين دوطخ بروبليم، كاينين بليزيور بروبليم، اون فا لي زونتامي في لا بروشين فيديو. ونقول لكم السلام عليكم، خليتكم على خير.